بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. نورت قلوبنا يا أستاذ، ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس فألهمها فجورها